Bonjour donzelle. Bonjour، اهلا. اهلا فيكي. اهلا. بدي اعزمك، بدي شي اوضة very special. تكرم عينك، بس ما بنستقبل الا مجوزين نحن. ما عليه، ما تتلبكي، بنعرف ونحن مجوزين. بس ما عليه، اوراق الثبوتيه، وثيقة الزواج اذا شيء. ما تضحكي كثير، رح معي، تفضلي. نحضر حالي. هي اوراق ثبوتية، هي ورقة الوثيقة الزواج تبعي انا. بس مسيو، هيدي المدام؟ ايه نعم، مدامتي. إيه بس هيدي غير المدام. لا لا، مدامتي مرتي، انا بالبيت مرتي، هي مش مرتي، هي صاحبتي، بس انا مزوج. حضرتك قلتي نحن ما بنستقبل الا مزوجين، انا مجوز وحضرتها مجوزه، اثنيناتنا مجوزين. هاي الوثيقة تبعي، ومعي كمان الوثيقة الزواج تبعها كمان. ما بعرف شي هيدي بالاجنبي يعني، لان جوزها عايش ما بعرف هن من وين، باي بلد. Where from؟ شي يعني ما بعرف شي بلد شرق هذا كذا يعني، بس اثنيناتنا مجوزين. اذا في مجال مفتاح الاوضة بقى فينا. نعيما. No no حبيبتي لا، بيقول لك شو اسمك مدام، بتقولي له وات. Okay، المفتاح بس اذا في بدنا نعيد. Sorry monsieur، ما في اعطيك شيء، بعتذر. شفت شو عمل لي عادي؟ شغلي perruque. يلا عن شيء عادي. تفضلي مدام. Sorry. Sorry شادي.